وصلنا المطار، وقفنا قدام كاونتر وزن الشنط. الحمد لله شنطنا عدت من غير اي وزن زياده. بعد كده رحنا ضربنا 2 كابتشينو، عدينا على الجوازات، ختمنا خروج، وصلنا للجيت بتاعتنا. لقينا الناس كالعاده واقفين طابور قبل ما الجيت تفتح، انا مش فاهم ليه بصراحه. المهم الطياره وصلت متاخره ساعه، فتحوا ممر السعاده واللي الماشيه فيه بتبقى احلى حاجه دخلنا الطياره، وصلنا كراسينا واللي طبعا مختارينهم جنب الشباك، وكالعاده مفيش اي احترام لطولي في كراسي الطياره. جت الفقره اللي محدش بيركز فيها خالص، واللي فيها المضيفات بتشرح نعمل ايه لو الطياره وقعت. وصلنا لتاني اجمل احساس، وهو احساس التيك اوف. في العادي المضيفه المفروض تسالنا تشيكن اور بيف، الجديد بقى انها سالتنا المره دي تشيكن ولا فلافل، وطبعا اخترنا تشيكن. قلنا نتفرج على السحاب، عدينا على قناه السويس، بعد كده شربنا قهوه وبيبسي، وكالعاده كوكي نامت. كنا مطار الترانزيت اللي كان في الكويت، كان الجو حر جدا. ركبنا الباص، وصلنا صاله الترانزيت. بعد كده جت الطياره، ركبناها وانطلقنا في رحلتنا لاستكشاف بلد جديده. متنسوش فولو ولايك وشير عشان تشوفوا معانا هنعمل ايه في رحلتنا.